مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في برنامجكم صحتك بين يديك. صوروا معايا واحد النهار رحنا نرقدوا في الليل باش نريحوا بعد يوم من العمل والتعب ومشاكل الحياه، وشحال نستناو الليل باش نريحوا ونستعيدوا التوازن ديالنا ونستقبلوا يوم جديد. بصح نوضوا مخلوعين لانه نوضنا على كابوس، يعني كوشمار فسد علينا كاع النوم ديالنا، وهو الشخير. وهذه خاصة إذا كان أحد الزوجين هو اللي يشخر. على بالي إحساس صعيب، على هذا حبيت يكون موضوع اليوم. الشخير أسبابه معروفة وأخذته الدراسات الطبية بعين الاعتبار، وقطعت فيه أشواط كبيرة في الدول المتقدمة. بصح عندنا احنا في الدول العربية فإنه والفنا التعايش مع هذا المشكل. راح نشوفوا مع بعض دوكا علاش الناس تشخر. الشخير هو عامل مزعج، وحوالي 40% من البالغين فوق سن 50 يشخروا بانتظام، وهو يصيب الرجال أكثر من النساء، لكن يتساوى الجنسان عند بلوغ المرأة سن اليأس، ويمكن تاني أنه يصيب الأطفال. والشخير عنده نتائج اجتماعية مهمة، خصوصا في العلاقات الزوجية ومع المحيط، وغالبا ما يحدث نتيجة ضيق في قطر الحنجرة، ويصحب أحيانا توقف كلي عن التنفس لمدة معينة عدة مرات في الساعة، وهو ما يعبر عليه بانقطاع التنفس أثناء النوم، بحيث يتخلص منه الشخص فقط بالاستيقاظ، ويكون استيقاظ فجائي يقدر بعده التنفس بطريقة عادية، وينتج عنه صوت عالي ومزعج بزاف. ويرجع الصوت المصاحب للشخير إلى مرور الهواء إلى المسالك التنفسية اللي تكون ضيقة على مستوى البلعوم، حيث ينتج عن اهتزاز الغلسومة وأغشية البلعوم تحت تأثير صبيب الهواء. ويحدث هذا أيضا كي يكون الأنف مخنوق، وتاني نتنفسه عبر الفم ديالنا. فأثناء النوم تسترخي الغلسومة واللهات وحتى اللسان، وبالتالي تحتبس عند بعض الأشخاص مجرى التنفس، وتعرقل مرور الهواء اللي يمر بصعوبة عبر القصبة الهوائية، وهنا يؤدي إلى اهتزاز الغلسومة وحتى اللهات، وينتج عن هذا الاهتزاز صوت الشخير المعروف. بعض الأشخاص يشخروا برك في بعض الحالات، كما مثلا الاحتقان الأنفي أو انحراف وترة الأنف، كذلك عند النوم على الظهر. هذه الأمور تتسبب في الشخير أو تزيد من حدة دياله. الشخير من الأعراض العادية والمنتشرة، لكنه يمكن تاني أنه يكون خطير على المدى البعيد، وهذا خصوصا عندما ينتج عنه مشكل انقطاع التنفس أثناء النوم، واللي يصيب حوالي 5% من الناس، ويحدث كي تحجز بعض الأعضاء مرور الهواء للرئة ديالنا لمدة 10 ثواني تقريبا، وتتميز بالصمت، وهنا يمنع الشخص من الدخول في النوم العميق لأنه قادر يختنق ويستيقظ عدة مرات في الليل لما يحس. وتحدث هذه المشاكل في التهوية على المدى البعيد، مشاكل كما التعب المستمر، نقص في الانتباه والرغبة الشديدة في النوم أثناء النهار عند السياقة وحتى القراءة، وحتى في الاجتماعات وأثناء التفرج على التلفاز. ويمكن أنه تكون عنده نتائج وخيمة على مستوى القلب، على مستوى الشرايين، وحتى الضغط الدموي، كما ممكن تاني يوصل الأمر إلى حدوث الجلطة لا قدر الله. وعلى هذا لازم نستشير الطبيب المختص إذا تطور عندنا الوضع. فانقطاع النفس أثناء النوم ما نعرفوش النفس أو لا يعرف نفس العلاجات اللي تأثر في الشخير العادي. على هذا لازم أولا الكشف عنه قبل البحث عن دواء للشخير. وبالنسبة للطفل ديالك فإن الشخير المستمر غير مطمئن وغير عادي، ويتطلب زيارة الطبيب، وممكن ينتج عن كبر في اللوزتين ديالو. كاين علاج ولا لا؟ على بالي راكم كامل تستناو في هذا الجواب، وانا نقول لكم ان الاخصائيين توصلوا لبزاف حلول لازم نتفاداو هذه الامور. شوفوا معايا. الوزن الزائد، التخلي تاني عن التدخين اللي يسبب التهاب في مخاطات الانف وحتى الحنجره، اجتناب الخمر والكحول لانه يرخي العضله تاع الحنجره ديالنا اثناء النوم، تجنب تناول منومات او مهدئات لانها هي الاخرى واش تروح ديريكتومون ترخي عضلات الحنجره اثناء النوم، تجنب النوم على الظهر وغيرها. هي امور بسيطه بزاف، صح ممكن ما تقضيش على مشكل الشخير، ولكن واثقه انها تنقص على هذا. ساعدوا رواحكم وساعدوا زواجكم يلي راكم تشخروا بزاف باش ترقدوا رقده هاديه هايله وبلا كشمار وبلا صوت عالي. نتمنى لكم ان شاء الله نوم هادئ باذن الله. نتلاقاو على خير. سلام.